السلام عليكم خياتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. يا ربي يلقاكم هذا الفيديو في احسن حاله. هذا الفيديو البنات مهمه جدا وراح كملوها حتى الاخير باش تاخذوا الوصفه يعني كيما راهي باش تستفادوا منها. الوصفه واش هي خياتي؟ هو انه هذه الوصفه عن تجربتي الخاصه، يعني من تجربه تاعي الخاصه. وصفه فعاله جدا للسعال الحاد، للكحه الزايده. خدموها للصغار وحتى الكبار. للصغار من عمر 9 اشهر 10 اشهر هكاك حتى وطلعي حتى للكبار خلاص. وصفه جد فعاله، وصفه يعني يرحم هذيك المراه الكبيره اللي قالتها لي، ربي يحفظها ان شاء الله. ما نحكي لكمش على هذه الوصفه، قد ما نحكي لكم ما حاش على بالي جربوها وسيو. اللي عندها ولدها يكح بزاف، عنده الكحه الى درجه انه حب يتقيا حاشاكم، هذه الوصفه رانيها ليك. اللي عندها بنتها صغيره وما فدهاش دواء الطبيب، عندها صدرها مالغري ما يكونش الشتاء وغير تجري برك تحكمها هذيك الكحه، يحكمها هذاك السعال الحال، هذا الوصفه راها ليك حبيبتي. تبعوا كامل المراحل باش تشوفوا كامل الوصفه كيفاش نخدموها بمكونات موجوده في كل منزل، يعني ما تشري ما ديري ما والو، يكون كامل عندك هذه المواد. تبعي معنا الوصفه. قبل ما نبدا حطوا لي اللايك البنات وحطوا لي كومونتير اللي حابه اي وصفه، يعني راني موجدت لكم واحد الوصفات رانا نجربوهم، يعني خاصه واحد الوصفه رانا جربناها عندنا شهر بانت النتيجه، راني غير نستنى نحط لكم الفيديو. نبداو على بركه الله. واش نسحقوا كامل؟ حنسحقوا بصله البنات، بصله بصله، ولكن يكون النوع احمر، يعني هذه الوصفه لازم اوبليجي النوع الاحمر. بصله. نسحقوا ايضا عسل البنات، انا راني ذوبته عسل البنات. العسل يكون اوبليجي يكون حر، ولكن اذا ما عندكش حر يعني ما كانش متوفر عندك تقدري تخدمي هذوك تاع الشفاء، يعني اللي راها تتباع هذا هكا بقال هكا ولا مكتوب فيها عسل تاع الشفاء تقدري تخدمي بها. هذا مكان. وكتانه هذا واش نسحقوا. نبداو كيفاش نحضروها. هناخذوا بصله هكايا نقشروها ومن بعد نوريكم كيفاش راح تخلطوها مع العسل. قشرتها انا ديت فقط النص. واش راح ندير؟ راح نرابيها هكا، ترابيها بهذا الربايه ولا الربايه الكبيره عادي، يعني ماشي اوبليجي تكون هكا ربايه صغيره كامل، نرابيوها عادي. راني رابيت كميه معتبره باش نفهمكم عليها. هذه الكميه ناخذوها البنات تصفيوها في كتانه تكون عندها فتحات ماشي واسعه بزاف ولكن كتانه مليحه، يعني نحطوها هكا. نجيب مغرف برك، قلت لكم مجربه مني شخصيا، صدقوني البنات. بنتي وصلت للمرحله انه نديها للطبيب ما يدير لها والو، وصلت للمرحله انه الطبيب مدلي شهرين، مدلي الدواء مدلي شهرين البنات، شهرين. قال لي اذا ما تنحات ليهاش هاد الكحه راح ندير لها لا بومب هذيك تاع الربو نورمالمون يستعملوها، هذيك لا بومب يعني نورمالمون شهرين برك تاكل الدواء ودير هذيك لا بومب. مزيه ربي لقاني بهذه المراه الكبيره اللي حكيت لي على هذه الوصفه اللي يعني ما نسالهاش خيرها. ربحت بنتي، ربحت صحه بنتي، وربحت انه ما درت ليهاش لا بومب. يعني كيفاش وين تلقاوها هذه؟ واش راح نديروا؟ راح يعني نعصروها برك باش يخرج لنا الماء تاع البصل هذاك الاحمر. وبالجي البصل الاحمر لانه فوائد تاع البصل الاحمر فيه بزاف فوائد هكا. ايوا صاي، هذا هو الماء اللي مسحقاته، الاخر يعني نرميه صاي مانيش مسحقاته. وبعد ناخذ بلاره واحده اخرى هكا. نعمر قيمه تاع الماء. شحال عندي هنايا ماء على البصل؟ واحده، زوج، ثلاثه، تقريبا 4 هكا، 4 مغارف تاع الاخر. انا في الشتاء ندير كامل بلاره هكا نعمرها في الشتاء، يعني مالغري ما يكونوش يكحوا بزاف نمديهم باش ما يمرضوليش. والحمد لله يا ربي ملي لقيت هاد الوصفه جامي زرت الطبيب، صدقوني جامي زرت الطبيب على مرض تاع الولاد، جامي. كنت دائما شكاره تاع الدواء في يدي، لكن الحمد لله جامي زرته. درنا 4 هنا. العسل حاولوا انكم تذوبوها في يعني في غرفه عاديه قدام الفرن، ولا ندير واحده، زوج، 3. انا راح ندير لهم 3 برك لانهم موالفين.
اللي ماشي موالفين ما قادينش الكو تاع البصل تذوقها وتقدر دير حتى الربعه. راح نخلطها كامليح وهذه هي الوصفه. هذا ما كان هكا، هذه هي الوصفه. كي نخلط مليح ندوقها نشوف. هايوا جي فيها هذيك الماء تاع البصل يحرق شويه. اللي ولادها ماشي قادين لهذا الشيء تزيد مغروف عادي. انا ولادي بما انهم صاي يعني والفوها عندي شحال وانا نخدمها لهم صاي والفوها. واش راح ندير الان؟ تبلعي عليها عادي، يعني تبلعي عليها عادي هكا وتخليها عندك. مغرف تاع قهوه الصباح، مغرف تاع قهوه في الليل، كان صغير كان كبير كان، صدقيني راح تدعي لي في صلاتك ونحت يعني مسحقين كامل الدعوات تاع الخير. راح تدعي لي في صلاتك لانها وصفه جد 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 فعاله. قلت لكم بالتجربه تاعي، بالتجربه تاع جوارين، مديتها للجوارين، مديتها لافامي، مديتها للاقارب يعني هكا قراب كامل جربوها وسيوها وعجبتهم وفادتهم. ولاو هذه البلاره البنات، هذه البلاره ما تخطيهمش، هاد البلاره صاي ما تخطيهمش في الشتاء، يديروها دائما حتى في الصيف. اللي هكا مريض بالكحه ولا كاينين يعني الناس كي يجروا كيما قلت لكم بنتي كان عندها مرض يعني ما درت لهاش باش نعرف النوعيه تاع المرض تاعها، ولكن كي تجري تكح ما في الصيف ماشي برك في الشتاء، كي تجري تكح كي تجري هذيك الجريه قويه حاشاكم حتى تتقيا وشكلات، يعني يطلع لها النفس وتكح حتى تتقيا. كي ديتها للطبيب مدلي شهرين، مدلي الدواء قال لي هاد الدواء راح تكملوا، عاودي رجعيها لي نخدم لها لا بومب. مزيه لقيت هاد المراه عطات لي هاد الوصفه، كي خدمتها لها الحمد لله والحمد كثيرا يعني برات بفضل الله طبعا وبفضل هاد الوصفه. لهذا قررت اني ما حاش نبخلها على حتى واحد. من هذاك النهار وانا نمدها للناس كامل، الناس تعرفوا على هاد الوصفه وعرفوها وجربوها وصدقت معهم. نتمنى نتوما ثاني تجربوها. لكن هنا حبذا لو يكون عسل حر، اما اذا ما كانش عسل حر استخدموا عسل هذاك تاع الشفاء. ان شاء الله يكون فاتكم وتكون الوصفه يعني جات في وقتها. البنات اذا حبيتوا كاش وصفات خلوا لي في لي كومونتير، وصفات يعني حقيقيه، وصفات مجربه قبل كل شيء، نجربوها يعني حنا ولا يجربها اقرب الناس باش عاد نحطها لكم في لاشين. ما تنسوناش اللايك وكومونتير. مع السلامه في